عرفتي هذيك اللقطة اللي كتجي هنا كتعاود تفكر كاع داكشي اللي شادك في المغرب، وكتشوف كاع داكشي اللي غيتسناك لهيه، الشتا والبرد، كتحقد. اخيب حاجة هي هاد la sensation ديال ال départ، كتخلي العشران، العائلة، العنب، كتخلي كلشي وكتمشي قاصحة شوية. اي والله الله يدير تاويل ديال الخير، هذا ما كان. يو Royal Jordanian ديال المغرب في une nouvelle vidéo. On est à Bordeaux. يلا رجعت من road trip ديال المغرب. اليوم test ride ديال la Husqvarna Nuda ال R اللي هي هادي، فيها zéro électronique، منك الجهد نيشان، suspension Öhlins، فرانات القدام Brembo، وقيلا حتى اللور Brembo، حتى اللور Brembo. Sa version R، c'est une 900. هادي c'est une Husqvarna ولكن motorisation BMW، هما اللي مقادين لها كلشي، كلها تقريبا pièces ديال la F 800، F 800 R الا ما خفتش نكذب، حيت كاينه حتى la déclinaison GS، F 800 GS، هادي F 800 R. Je pense que حتى la selle اللورانيه كتشبه بزاف ال F 800 GS، اما ال pièces كامل وقيلا ديال ال R. وكيف ما كتشوفوا انا واقف وسط rond-point. Oui، الناس اللي تيفكروا في les ronds-points كيديروا فيهم des places ديال stationnement. راح du coup غنمشيو نتيستيو هاد العجبه هذا. Première impression بعدا، position de conduite فيها super molle، هادي عادية ولكن عالية بزاف، vraiment عالية. Guidon large تقريبا بحال ديال Super Duke، ولكن هي عالية على Super Duke، عالية vraiment بزاف، تكون شي اكثر من 5 سنتيمتر. شنو فيها؟ فيها l'allume-cigare، هذا زايد، فيها les poignées chauffantes، ها هي اللعيبة ديالهم. Après zéro électronique كيما قلنا. عندي هاد ال porte-clés Husqvarna اغاني، يلا les commentaires ديالو خدا بزاف ديال les likes في 24 heures، غادي نعطيه هاد ال porte-clés هذا. و du coup البوطونات vraiment minimalistes عندك donc هذا هو tableau de bord، عندك les boutons، ال warning هنايا، feu ديال stress. Après les deux boutons هنا ديال الموني باش كتبدل، هادي la conso، هادي consommation في au 100، كتكونسومي 5.6% الساعة، ضربة 43,000 كيلومتر تقريبا. Trip ديال من ال plein دابا 65 كيلومتر، température 30 برا، température ديال الموتور 69، وهذا دابا il a consommé 3 لتر ملي درت ال plein. Après عندك الوسط l'indicateur ديال ال rapport، ال compteur و vitesse هنايا. Voilà, donc démarrage standard الا بغات démarrer bien sûr. Merde، donc هذا هو ال démarrage ديالها. L'échappement في الجهة الاخرى vu que BMW، donc عندهم كلشي مقلوب. Hop، et c'est parti، نزلو من هاد ال rond-point والراحة الخشبي. نمشيو نجيبو دورة en ville، en même temps غادي deuxième. ايوا Royal Jordanian، donc c'est une moto les coupleuses، c'est 900. ال compteur عندها حتى ل 8000 standard. هادشي اللي بان لي انا دابا la puissance جاتني ناقصه شي شوية par rapport. Des autres صراحة par rapport ال Super Duke، حيت الا بغيت ن comparer خصني ن comparer مع des supermotards اللي déjà جربت، وانا اللي مجرب عندك Super Duke، مجرب حتى التورنادو ديال عشيري ماريو، تحية ليك من هذا المنبر. Du coup غنجربو ال Power Wheelie deuxième. والو Power Wheelie ما كاينش. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش شنو Power Wheelie، هو انك تكابري بلا l'embrayage، غير بجهد الموتور، كتعمر شي شوية ومن بعد كتغفلو في المرة الثانية كيتهز. هادي ما تهزاتش. Les avantages ديال Power Wheelie هو انك ما كتفورسيش على الموتور، يعني ما كيكون غادي ب un régime اللي ديالو، ماشي كتعمر ب l'embrayage حتى كتطلق ليه الجهد كامل. هاد اللعيبة هادي خايبة ال disque ديال l'embrayage، كياكلوا شوية الدق، surtout في الماطر اللي عندهم frein زيت، l'embrayage زيت pardon، مازال الكابل شي شوية ولكن الزيت كياكلوا العصا مزيان ال disque. داكشي علاش الناس اللي عندهم ال disque ديال الزيت من الاحسن ما يبقاوش يكابرو بزاف l'embrayage. هادو les inconvénients ديالو هو هاد اللعيبة هادي. Après l'avantage ديالو هو انك ما كتفورسش على ال moteur. Après l'embrayage كاين ال wheelie normal ب l'embrayage هو اللي غادي نجربو دابا، ولكن خصنا نلقى شي بلاصة اللي خاويه. C'est vrai que la comparaison مع Super Duke ناقصه شوية parce que هادي 900 اخرى 1301، ماشي نفس الجهد. Et bon شدير comparé مع ال F800، هادي مجهده على ال F800 حيت عندها moins de carénage، خفيفه. واحد الحاجة اللي شفتها هي ما فيهاش l'amortisseur direction على قبل ال guidonnage. و هنايا ال régla les suspensions قدامين réglables manuel، كدوري هاد اللعيبات هادو. واحد الحاجة لاحظتها فيها هي ال frein القدامي قاصح بزاف، ال frein قدامي مزير، vraiment مزير بزاف. كيخلعني تنكون كنفراني. Du coup نجربو wheelie deuxième باش نتقادو غير الطريق بحال دابا هكا. Oh nice، ال wheelie normal كتهز، كتهز sans problème. Une fois تتعمر لها شوية ب l'embrayage كتطلع، ولكن بلا l'embrayage ما كتهزش كاع، impossible تهز بلا l'embrayage. غنديرو demi-tour ونرجعو نيت. كتطلع sans problème deuxième، par contre troisième je pense pas انها تهز. Première تهز sans problème، ولكن كتفورس على ال moteur. Donc voilà je sais pas هذا واش حمار ولا خضر. حمار وماشي شي حموري. عاوتاني غنجربو عاوتاني deuxième. Deuxième تطلع بوحدها كتضحك. Donc voilà l'embrayage فيها زوين. ال position de conduite ديالها ديال supermotard، يعني ملي كدورها كتحس براسك عالي، ما كتزعمش تكيها، خصك ضروري تخرج رجلك بحال هكا في الدورات. Donc هذا فيديو خفيف ظريف، جيت بغيت نلوحو انتظارا باش نكمل المونتاج ديال الفيديوهات ديال المغرب مورا road trip اللي كانوا جاو حضروا فيهم الدراري كاملين، اللي كنبغي نوجه لهم تحية خاصة من عند بلاد كرواسه. الدراري vraiment كاملين اللي كانوا جاو تلاقيت معاهم، اللي خرجنا ensemble، اللي سافرنا كاملين، تحية ليكم. خفت ما بغيتش نسمي شي واحد en personne، خفت ننسى حيت غنسى بزاف، ولكن fuck. السعيدي، تشقليبه، ايوب، زيد ويسون، الدراري ديال مازاغو موطاخ، عماد، لاندامين، مهدي، اخي حبيب، اشرف برايا، الدراري vraiment كريم، الفونطوم، سولو بايدر، بايك رايد، في scooter، vraiment الدراري كاملين، خوتي bien sûr، طه الشعباني اللي عيد ميلاد ديالو اليوم، joyeux anniversaire من هذا المنبر. الدراري كلشي يكتب لي joyeux anniversaire في les commentaires، وإلا ما درتوهاش فاعلم ان التشقليبه قد منعك. Vraiment الدراري كاملين، واللي الدراري الرباط، سبارتا، جو، اداب، سميمين، vraiment الدراري كاملين تبارك الله عليكم، تحية ليكم و merci pour tout. Ça me fait plaisir الدراري انني تلاقيتكم، واخا داكشي داز دغيا. واش نبغي نطلب السماحة من الدراري اللي ما تلاقيتش، كنت غنسى بعد هيلمت، كنت غنسى دراج كازا، الدراري كاملين، دراك سيرك اللي بقى فيه الحال غير ما تلاقيتش مع ان بورايدر. خويا المسامحه، ما قدنيش الوقت، ما مشيت حتى شي بلاصه، حتى مراكش ما سافرتش ليها تلاقى مع الدراري، ايجل بايكر، جوي رايدر، الدراري كاملين اللي كنقصروا معانا في كارتينغ كاع عطيتهم قتله. موطو ستوري دابا يعاود. En tout cas تحية ليكم كاملين، peace ليكم، وما تنساوش ديما شرب العصير كون تزرع عكسيري جاي خليك صبر صبر، ديما شرب العصير وفي كاس كبير والله يعطيك التيسير. والدراري اللي تيسولوني على ال H2 صافي سيرو. احنا شعلنا ال warning، غادي نستاسيونا غير حدا هاد خونا هذا هنا، نستنى غير هذا يدوز وندير ولا البوس. Je sais même pas si c'est une rue هادي. Mais bon. Hop là. احنا وصلنا لل jardin public. كانت هنايا enfin كاينه مازال je pense واحد l'événement musique. اش كتشوف انت؟ merde، علاش مازال les clignotants شاعلين؟ مشي نتلاقى مع الدراري نسلمو عليهم، ما شفتهمش من زمان.